دعموها الناس من جميع انحاء العالم، دخلت الزبابل الفلوس اللي ما تصورش لك على راسك في 10 ايام. انا نجاوبها دابا. هذه الا كنتي نتيا حاسدها غير على الضحكة ديالها، حنا ديك الضحكة عاجبانا، حنا ديك الضحكة ديالها عاجبانا وتنضحكوا مع ديك الدري. وانتيا شنقولوا لك؟ البلاد لكبرات طيحتيها انت. السلام عليكم الاخوان، نتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد الدراري اللي غنهضروا فيه على شيماء مولات الضحكه. غالبيتكم تيعرف شيماء مولات الضحكه. شيماء مولات الضحكة واحد الدريه تطلع في اللايفات ديال تيك توك، تطلع دريه محترمه، تتفتح ال live ما تتعراش، وداك الشيء اللي حنا موالفين نشوفوه في التيك توك ديال الدريات اللي تيفتحوا اللايفات في التيك توك. هي طلعت بواحد النظرة مختلفة على دوك الفئة اللي كانت تطلع وعارفين حنا من قبل. هذا الشيء اللي ما عجبش بزاف ديال البنات اللي كانوا تيفتحوا اللايفات هذه شحال، وخلاهم يخرجوا يهضروا وينتقدوا شيماء مولات الضحكه. منهم هاد الجوج هادو اللي غالبيتكم تيعرفهم. شوفوا معايا ونرجعوا. عادية، ما عندكش تعاودي على لا، كنعاود انا ما عنديش، ولكن انا ما كنرضاش، ما تصيفطولياش. هو انا ما كنرضاش، ما تصيفطولياش. الحزقه تفرعين ضربت 27 K، هو الولد قال لك 27 K ولات بنت. هذه الاولى بلا ما تدوخكم ديك الهضره، هذه قمة الحسد. هاد الدريه هذه حاسدينها، قال لك لن يرضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. وداك الشيء اللي ما عجبهمش هما، خصهم ضروري انها دير بحالهم. دابا مني شافوا ديك الدريه ربحات المشاهدات وبنادم ولا تيتفرج فيها بديك العفوية ديالها، داك الشيء ما عجبهمش هما، خصهم لابد تجي تتفرج فيهم نتايا وتتفرج فيهم كيبينوا المفاتن ديالهم وداك الشيء، حتى تدي الذنوب وهما تيديو الذنوب مضوبلين على الذنوب اللي ديتي انت. العربي، عاود عاود نهاد اللقطه، الله. حتى تدي الذنوب وهما تيديو الذنوب مضوبلين على الذنوب اللي ديتي انت. كاينه هذه vrai. هذه بعدا حاسداها غير على المشاهدات ديالها، وهذا الدليل. قالت لك 40 K، واش بصح وصلت 40 K؟ واش بصح وصلت 40 K؟ ختنا ما تيقاش، ما توقعتش ان شيماء مولات الضحكة غادا تضرب 40 K ديال ال views بالعفويه ديالها. هذه بعدا عرفناها علاش ما عجبهاش الحال. ندوزو لختنا الثانية اللي هي هذه. السيدة المستعطفه تدعموها الناس من جميع انحاء العالم، دخلت الزبابل الفلوس اللي ما تصورش لك على راسك في 10 ايام. انا نجاوبها دابا. هذه الا كنتي نتيا حاسدها غير على الضحكة ديالها، حنا ديك الضحكة ديالها عاجبانا وتنضحكوا مع ديك الدري. وانتيا شنقولوا لك؟ البلاد لكبرات طيحتيها انت، البلاد الا كبرات طيحتيها انت. من الاخر المفاتن ديالك كلشي شافهم، العالم شاف. الهضرة اللي تتقولي ما تستحقش اننا نقولوا عليك بنت البلاد. الكلام ديالك كامل فاحش، الهضرة ديالك كاملة ماشي تليه، وانتي كلك ماشي تليه، وعفى الله عما سلف. نتوما الاخوان خليكم تقيموا ما بين هاد الماركات، هاد الزوج هادو وشيماء مولات الضحكه، وعطيونا الراي ديالكم في التعاليق. تتشوفوا واحد الدريه اللي طالعه في اللايف تضحك، تتبين هذيك، تتبين ولاد الشعب، فهمتي؟ هذيك ولاد الشعب تتبينهم، تتمثل ولاد الشعب، ديك العفوية ديالها وتا ديك التدروشيات اللي عايشاها، راه تتمثل ولاد الشعب اصاحبي. راه بزاف ديال الناس تيشوفوا حياتهم فيها، فهمتي كيفاش تطورت من حالها وكذا، وبديك العفويه وديك الشعبيه، بلا ما تطلع اللايفات ديروا ديك الحالة اللي دايرين نتوما. حنا بعدا كولاد الشعب تنشوفوا وجهنا فيها، وهذه غادي تسول الدريات، والدريات غادي نعطيوك الدليل ديال هذا الكلام اللي قلت انا. ولاد الشعب تيشوفوا وجههم في ديك الدريه هذه كيفاش بدلات حياتها، عكس داكشي اللي تنشوفوه فيكم نتوما بالضبط اللي تتنتقدوا ديك الدريه. كندوي على هاد الجوج هادو اللي دوزت دابا. تطلع مع بزاف ديال الناس، تطلع مع الناس ديال الخليج وكذا، وايه حنا شناها، تطلع مع الدري، تطلع مع الدراري ديال الخليج وكذا، وتطلع بوجه واحد. كي غادا تطلع مع مغربي تطلع محترمه، كي تطلع مع خليجية تطلع محترمه. نتوما الا طلعتوا مع ولاد الشعب تطيحوا بهم، ولا طلعتوا مع دوك الخليجيين صافي ما تتخليهم ما تديروا اصاحبي. المفاتن ديالكم العالم شافهم، وتتزيدوا تنتقدوا شيماء مولات الضحكة. شيماء مولات الضحكة كبيرة عليكم والله. الله اكبر عليك، ايه الحلاوة دي، ايه الحلاوة دي؟ انت اللي ايه، انت اللي ايه؟ اللهم صل على حضرة النبي، انت جبت المعلومات دي منين؟ وخلي وال public يحكم على هذا الفيديو هذا في التعاليق ديالو لي على الهضرة اللي تنقول، ويحكم عليكم نتوما، ويشوفوا الراي ديالي فيكم نتوما، والهضره نتوما اللي تتقولوا في شيماء مولات الضحكة. انا اليكم بالمرصاد، نتوما تابعين ديك الدريه وانا اليكم بالمرصاد. يلا نتوما غادي وانا مراقب، ماشي غير هادو اللي كانت عندهم واحد ردة فعل، بزاف ديالهم، بزاف منهم اللي دواه، وانا غادي مازال غادي نشوفوا كثار فيديوهات اللي ماجي. المهم الدراري والدريات ما تنساوش تخليو اشتراك للقناة وتخليو لنا الراي ديالكم في commentaire و like، وحنا اليهم بالمرصاد. والسلام عليكم.